توقعوا ايه اللي في الاطباق ده؟ ده الكافيار الاحمر. يلا نشوف خطواتنا من البداية. السلام عليكم، كل سنة وانتم طيبين. دلوقتي في اسئلة بتواجهنا بخصوص الرنجة. ازاي نشتري رنجة؟ اولا لازم نشتري رنجة من مكان معروف وموثوق فيه. ليه مكان يكون موثوق فيه؟ علشان نتأكد ان هو هيدينا رنجة كويسة، ما تكونش زفرة او تكون رديئة او تكون بايتة او تكون مش حلوة. ثانيا تكون الرنجة لونها ذهبي وتكون بتلمع زي اللي موجودة قدامنا كده هوت في الكاميرا. ولما نضغط عليها تكون بترد معانا، جسمها يكون سليم ومتماسكة، تكون كويسة، تكون ماسكة نفسها، ما تكونش يعني ضعيفة او تكون طرية جدا. الطرية او دهيت بتبقى مش حلوة. ثالثا يكون جسم الرنجاية ناشف، معلوش اي سوائل او دم، حتى لو الدم اللي عليها بيكون ناشف. ليه؟ لان معناه ان الرنجاية دي اتجمدت ورجعت فكوها تاني ورجعوا يبقوها. رابعا ما تاخدوش الرنجاية ما تكون محطوطة في الشمس، لا تكون محطوطة في تلاجة لا تكون محطوطة في التل. دلوقتي قبل ما نكمل المعلومات المفيدة بالنسبة للرنجة، احنا دلوقتي قطعنا الطماطم وقطعنا الفلفل وحطيناهم في طبق، وكده احنا بننضف الرنجاية وبنطلع منها الشوك والجلد ونمسكها بعد كده نقطعها قطع صغيرة ونحطها على الطماطم وعلى الفلفل. عايزة اقول لكم معلومة سريعة، ان سمكة الرنجة دي اصلا مش موجودة في مصر. هنا عندنا في مصر بنستوردها من بره وبتخش مصر بنملحها وبندخنها هنا في مصر. ولو انت مهتمية من النوع ده من المعلومات اكتبي لي كلمة مهتم في الكومنتات. دلوقتي هنروح لسؤال تاني، ايه هي انواع الرنجة؟ الرنجة في منها انجليزي، في نرويجي، في هولندي، في اسباني وهندي كمان، وفي رنجة يوناني، ودي اغلى انواع الرنجة في مصر. دي بتيجي من بلدها مخلية ومتعبية ببرطمانات. بالنسبة للرنجة اللي احنا بنعملها دلوقتي عملناها وهنحطنا عليها ليمون وهنحط عليها زيت، كده احنا خلصنا من طبق الرنجة الاساسي. عايزة اقول لكم ان افضل انواع الرنجة في مصر الرنجة الهولندي. الرنجة الهولندي كويسة في ايه؟ ان هما بيتحكموا في عمايلها وفي عمايلها في الملوحة بتاعتها، وبتكون سهلة التخلية. ودلوقتي احنا هنروح لأهم حاجة في حلقتنا، وهي سلطة البطارخ. ودي بتتعمل من البطروخ الخرز مش البطروخ الناعم. كده احنا قطعنا الفلفل وحطينا البطارخ وحطينا عليها طحينة وحطينا شطة وكمون، ربع معلقة شطة وربع معلقة كمون، وحطينا شوية خل وربع معلقة ملح، وبعدين هنبتدي نضرب. كده احنا هنضربها لحظة وهنوقف عشان هنحتاج حبة مية. هنحط ربع كوباية مية ونضربها تاني. بعد ما بنضرب بنوقف وبنشوفها، إذا كانت خفيفة بنزودها شوية طحينة، وإذا كانت تخينة أو مليانة بنزودها حبة مية. دي الطريقة الأولى. الطريقة التانية بقى بنعملها برضو بس نحط عليها شوية خضرة، حتة طماطم، وبنرجع نضربها تاني. دلوقتي احنا عملنا صلصة البطارخ، بس في ملحوظة، انا حطيت فلفل حامي وحطيت شطة. اللي ما بياكلش حامي مش هيحط شطة، ممكن يحط بابريكا ويحط فلفل بارد. دي كده سفرتنا بعد ما جهزت، وطبعا معانا البصل الاخضر، وكل سنة وانتم طيبين. واللي وصل معايا لحد دلوقتي لو ما عملش لايك يعمل لايك ويشترك في القناة يوصله كل جديد، وكل سنة وانتم طيبين.